سلام من الله عليكم متابعي قناة معلومة تهمك. اشترك في القناة وفعل رمز الجرس ليصلك كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. الشمر، هل تعلم ماذا يحصل في الجسم عند تناول الشمر؟ فوائد للصحة ومميزات لن تصادقها في الشمر. ذلك النبات العطري ذو الطعم المميز والرائحة القوية، له أسماء متعددة منها السنوتة والشومر والبسباس والحبة الحلوة والشمار وحبة الحلاوة العربية. وهو نبات معمر حيث يظل عامين صالحا للاستخدام ومحتفظا بخواصه وفوائده، كما أنه استخدم منذ قديم الأزل في أغراض طبية علاجية ووقائية. فالفراعنة استخدموه لعلاج نزلات البرد وتسكين الآلام الحادة، وله مكانة خاصة لدى المسلمين لأن الرسول صلى الله عليه وسلم وصى به في حديث شريف: عليكم بالسنا والسنوت فإن فيهما من كل داء إلا السام وهو الموت. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. فوائد تناول الشمر الصحية: يستخدم الشمر كنوع من التوابل لنكهته المميزة وطعمه الطيب. يضاف إلى ذلك فوائد الشمر والاستخدامات الطبية لكل أجزائه من ثمر وبذور وزيت أساسية. والآن سوف نتعرف على أهم الفوائد الصحية لنبات الشمر العظيم. فوائد الشمر للرجيم: عشبة مناسبة لحمية تخفيض الوزن، فقد أشارت الدراسات الحديثة بدور الشمر الكبير في خفض الشهية وكبح الدفاعية لتناول الطعام، كما أن تناوله يؤدي إلى تحسين هضم الطعام وبالتالي تحقيق أقصى استفادة ممكنة من العناصر الغذائية التي يحتوي عليها الشمر. وأيضا ذكرت الدراسة دوره الكبير في تقليل السعرات الحرارية وزيادة معدل حرق الدهون في الجسم، الأمر الذي يقي من الكثير من الأمراض المرتبطة بزيادة الوزن وتراكم الدهون الثلاثية وتصلب الشرايين وارتفاع ضغط الدم الدائم والجلطات. فوائد الشمر الصحية للمغص: سواء كان ذلك المغص بسبب الانتفاخ الذي ينتشر عند الرضع في شهورهم الأولى، أو كان بسبب اضطرابات القولون أو سوء الهضم أو حتى آلام المعدة للمرضى الأكبر سنا، فإن نبات الشمر يخفف ألم المغص إلى حد كبير، خصوصا إذا تم خلطه مع أعشاب أخرى. الشمر أفضل علاج طبيعي للنفخة والغازات. الشمر لعلاج السعال: بعض الدراسات العلمية ناقشت دور الشمر الفعال في تهدئة السعال والتهابات الجهاز التنفسي والتهابات القصبة الهوائية، ونصحت باستخدامه كعلاج طبيعي وآمن لطرد البلغم من المجرى التنفسي. الشمر مهدئ للأعصاب: ويستخدم الشمر كمهدئ ومرخي للأعصاب وخاصة لدى الأطفال الرضع، مما يساعد في استرخائهم ونومهم نوما متصلا لمدة طويلة. فوائد الشمر للقولون: لخواصه المضادة للبكتيريا ومفعوله المطهر والذي يهدئ المغص، يعد الشمر علاج مناسب للإسهال سواء كان للأطفال أو للصغار. الشمر مذيب للجلطات، فالمرضى ذوي التاريخ المرضي الذي يتضمن جلطات وانسداد الشرايين يمكنهم تناول الشمر كعلاج فعال من الطب البديل لإذابة الجلطات، وينظف بطريقة طبيعية الأوردة والشرايين. الشمر والآلام الروماتيزمية: يستخدم الشمر في الطب التقليدي في إنجلترا كمخفف لأعراض التهابات المفاصل والآلام الروماتيزمية التي تسبب صعوبة في الحركة وإزعاجا كبيرا للمريض. الشمر يخفف من احتباس الماء، يساعد في طرد السوائل الزائدة من الجسم لأنه يعمل كمدر للبول، كذلك يعمل على تقليل انتفاخ العينين الناجم عن احتباس السوائل عن طريق تطبيق شاي الشمر المجمد تحت العينين. الشمر يساعد على إزالة السموم ويقلل من خطر التعرض لمشاكل المسالك البولية، كما أن الشمر يعمل على تحفيز العرق. فوائد الشمر للنساء: الشمر مفيد للنفساء ومدر للبن. الأعراض التي تؤثر في نفسية الأم المرضعة هو تأخر نزول اللبن لرضعها، ويتم تناول الشمر لهذا الغرض، حيث يدر اللبن بشكل طبيعي ويخفف من متاعب وآلام الولادة التي تقلق الأم، خاصة في الأيام الأولى من عمر طفلها.
الشمر لآلام الدورة الشهرية يخفف من تقلصات الدورة الشهرية، حيث تعد آلام الدورة الشهرية خصوصا لدى الفتيات ألما لا يطاق، ونظرا لأن كثرة تناول المسكنات تحدث أضرارا قد تكون دائمة للكبد والكلى، فإن نبات الشمر يهدي من آلامها ويساعد في إحداث حالة من الراحة والاسترخاء بعد تناوله. أضرار الشمر: احذر تناول الشمر في الحالات الآتية: وجود حساسية من حبق الراعية والكرفس والجزر، فهذا يعني قابلية أكثر لوجود حساسية ضد الشمر. الحمل والرضاعة، حيث أن الدراسات لم تؤكد عدم وجود أعراض جانبية له للمرضى الذين يعانون من اضطرابات الهرمونات، حيث أن تأثيره مشابه لهرمون الأستروجين، مما قد يزيد من حالتهم سوءا. المرضى الذين يعانون من نزيف، لأن الشمر قد يزيد من تدفق الدم في مثل هذه الحالات. المصابين بأمراض في الكلى، حيث أنه قد يرهق ويسبب للكلى بعض التعب.